حتى هاد المسمار هنايا، واحد الرادار. Renault Clio 4 بحال اي طوموبيل فرنسيه، طبعا طوموبيل مشهورة بزاف عندنا في المغرب، فين ما مشيتي كتلقاها، بسبب هذا الموتور هذا اللي عندنا معروف بزاف ب la fiabilité ديالو، اللي هو ال 1.5 dCi K9K. في المغرب كان كيدخل عندنا ب version اللي من 75 الخيل حتى 90 الخيل في ال version automatique. المهم هذا الموتور هذا معروف fiable بزاف. من بين المشاكل اللي فيه، معروف فيه المشكل ديال ال frigidaire، ال consommation ديال الزيت مع الوقت، ولكن هذاك صراحة ماشي شي مشكل كبير، كيتحل غير بال changement ديال les segments تحل المشكل، حيتاش déjà ال bloc صحيح بزاف. طبعا فيه التوربو، يخرج 75 ديال الخيل و200 نيوتن متر. صراحة الموتور زوين بزاف، مازال لحد الان في ال production، واخا وقعوا عليه تعديلات كبيره، من بينهم تزاد الفلتر ديال SCR، يعني تزاد مع ال AdBlue، ولكن تزاد حتى ال puissance ديالو اللي ولات دابا تقريبا 115 ديال الخيل. دابا نكملوا الهضرة على l'extérieur ديال الطوموبيل. طبعا ال Clio 4 من بين الحوايج الزوينين اللي فيها هو ال design extérieur ديالها. الطوموبيل صراحة زوينة بزاف، خصوصا بالنسبة للوقت اللي خرجت فيه. واكثر حاجة كتعجبني فيها هو انه فيها بزاف ديال les détails، بحال هاد Clio مكتوبة هنايا. ما عرفتش واش بزاف الناس ردوا ليها البال ولا لا، ولكن عجبني بزاف هاد ال détail هذا ديال Clio مكتوبة هنايا. و en général ال design extérieur ديالها زوين، خصوصا de profil الطوموبيل كتبان زوينة بزاف صراحه. وصلت ال Clio 6، انا اللي عاد كنصور Clio 4. هذا هو الوقت باش نهضروا على sponsor ديال اليوم اللي هو انا. غادي نحاول ن sponsoriser la chaîne ديالي، حيت راه قربات 1000 abonnés، خاصكم تعاونونا باش نوصلوا ل 100000 abonnés. طبعا شنو غادي ديروا؟ غادي تدخلوا la chaîne اللي كنتو كتفرجوا في هذا الفيديو، غتهبطوا شوية لتحت، غادي تلقاو subscribe ولا abonner. ما احتاجش نقول لكم شنو غادي ديروا. دابا بالنسبة حنا دخلنا l'intérieur، نهضر لكم على احسن حاجة في ال Clio 4 بالمقارنة مع المنافسات ديالها. design intérieur زوين، و les matériaux باش مخدوم l'intérieur صراحة زوينين بزاف. بالنسبة للطوموبيل compacte وفي هذا ال segment هذا، صراحة design زوين بزاف. ما تديوش على هذاك ال Christmas tree اللي تما، عادي، هذاك مشكل في les capteurs، ال propriétaire ان شاء الله غادي يصلحو. Les matériaux باش مخدوم l'intérieur صراحة زوين. كاين plastique moussé هنايا وحتى هنايا، هنا شوية حرش، حتى الفوق شوية حرش، ولكن ماشي مشكل، الطوموبيل déjà راها رخيصه. في هاد الوقيته هادي كان هاد ال système multimédia زوين، دابا ما بقاش زوين، ولكن في ديك الوقيته، يعني 2013 2012 الفوق، راه كان صراحة زوين. ما فيه لا Android Auto لا Apple CarPlay، ولكن مزيان. خلاص، les contrôles ديال ال climatisation. وحاجه زوينة اخرى هو كاين limiteur ديال ال vitesse و régulateur، حاجة زوينة صراحه. من بين الحوايج اللي كتعجبني انا في les produits ديال رونو هو هاد store كداش كت contrôler الصوت وكت contrôler ال média en général، زوين صراحه. واخا كاين بزاف ديال الناس ما تيعجبهمش، انا صراحة تيعجبني، كتجيني اضافه زوينة وكتحسن من انك تبقى كتخربق هنايا، حسن بزاف، كتخليك مركز مع الطريق اكثر. وصراحة الجلسة هنا القدام spacieuse، اللور قصة اخرى. غادي نحاول ندخل هنايا، واخا محال واش غادي ندخل، غادي نتزير شي شويه، ولكن pour la démonstration. الكرسي راه m'ajuste على ال position ديال الصوغان ديالي. ناري مزيره بزاف، ما مرتاحاش مرة، مزيره بزاف. يعني شي واحد طويل غينسى انك تسافر هنايا، ولا الا كنتي مسافر خاص يكون الشيفور قصير ولا ديروا l'ACC، ماشي مشكل. طوموبيل compacte ما عندنا ما نديرو. المهم ال propriétaire عنده شي شوية حوايج privés ديالو هنايا، ما نحلوش ال coffre، ولكن كيهز 300 يترو. صراحة كاين المساحات ديال التخزين بزاف. نسدو بعدا داك ال capot، نوريكم الطريقة باش كيتسد بعدا، حيتاش شوية صعيب. هاد ال casse-strut هادي ولا ما amortisseur ديال ال capot هذا هي، يعني خاصك دير هاد المسمار هنايا الا بغيتي تحيدو. طبعا نفس القصه. دابا بغيت نوريكم واحد الحاجة زوينة في الطوموبيل هادي عجبتني انا صراحه. كنموت على الطوموبيلات اللي ضاربين kilométrage بزاف. فاش كتكون الطوموبيل ضاربه kilométrage بزاف كتزيد كتعجبني. تبارك الله ما شاء الله، ضاربه 232537. هذا ان دل على شيء كيدل على ان اي موتور ممكن انه يكون fiable، من غير ال 1.2 VTI ديال بيجو، واخا حتى هو ولا صراحة مزيان، احسن من اللي كان بزاف. يعني اي موتور ممكن انه يكون fiable، غير ال maintenance في الوقت. واحد الحاجة اللي كيغفلوا عليها الناس، واخا تكون كدير ال maintenance في الوقت، الا كان les pièces اللي كتاخذ ماشي original راه الموتور ما غاديش يعيش. دابا نديرو test drive، ان شاء الله غادي يكون هاد ال test drive هذا زوين بزاف. علاش؟ حيتاش انا في نظري كنعتبر airbag à contrôler، انا كنعتبر ال Clio 4 هي افضل طوموبيل في هاد ال segment ديالها، احسن من البولو. انا في نظري شخصيا، ماشي ضروري تتفقوا معايا، ولكن انا شخصيا كتجيني. كتجيني هي احسنهم لا من ال côté ديال ال châssis، design. المهم ما نقدرش نجزم انا باللي هي اجملهم، ولكن من الناحية ديال الثبات والمتعة ديال القياده، انا كتجيني الكليو en général، ال série ديال رونو كليو، احسن من كاع المنافسات ديالها، حتى من 208. راه déjà درت عليها review، ها هو الفيديو غادي تلقاوه هنايا. انا صراحة بيجو 208 انا ما كتعجبنيش، ال design ديالها زوين ولكن الاحساس ديال القيادة ديالها صراحة ما زوينش بزاف. ولكن هاد الطوموبيل اللي معنا هاد النهار شوية handicapée. علاش؟ حيتاش واحد الجانطه ماشي في احسن الاحوال. ماشي مشكل، حنا غادي ناخذ هادشي en considération ان شاء الله. دابا نديرو السميطه ونتحركوا ان شاء الله. حتى ال position ديال الجلسة كتزيد كتعاونك انك تحس بالطوموبيل انها ممتعة في السوق. نبداو ال test drive ديالنا، نوصلوا غير لواحد الطريق طويلة شوية فين نقدروا نجربوا ال stabilité ديال الطوموبيل، نحاول نسمعكم العزل ديال الصوت، وحتى الا بان لينا شي virage مزيان نقدروا نجربوا فيه. نبداو ال test drive ديالنا. تقدروا تكونوا déjà بديتو كتسمعوا الصداع ديال ديك الجانطه اللي قلت لكم راه ماشي في احسن الاحوال. داكشي علاش غادي نحاولوا ان شاء الله نتزوجوا، ما نتزوجوش، ما نفوتوش شي سرعة كبيرة بزاف، نحاولوا ما ننزلوش، ما نفوتوش 80. شاد اللغة تكونوا بديتو كتسمعوا واحد الصوت، كتسمعوا هاد الصوت هذا ديال واحد RS 6 في ال coffre. هادي ديك الجانطه اللي قلت لكم ماشي في احسن الاحوال، كدير الصوت بزاف، كدير الصداع بزاف. السبب هو انها عوجه من واحد الجهة والجهة الاخرى مازال صحيحه، وصراحة حتى في الطريق كنحس بها. حاولنا اننا نصوروها، ولكن انا واحد الحاجة اللي عجبتني هو ان الطوموبيل مع ذلك مازال كتحس باللي ال base ديالها ثابت، الطوموبيل ثابتة، واخا كاين شي شوية ديال الجران كنحس به من اللور، بحال اللي الطوموبيل كتبراكي باللور، ولكن صراحة مازال عندها داك الاحساس ديال انها طوموبيل ثابتة. غادي ان شاء الله غادي نفوتو واحد الطريق تما فين غادي نلقاو واحد ال virage غادي نحاول نجرب فيه. هاد الطريق هادي راها limitée في 60، حيت كاين واحد المدرسة هنايا وكاين واحد الرادار، والمهم شوية صعيب باش تصور هنا. داكشي انا علاش ديما كنمشي لواحد البلاصة بعد من هنا باش كنصور، ولكن ماشي مشكل. صراحة الطوموبيل stable، الاحساس ديال السوقان ديالها زوين، ال volant صراحة كيكومونيكي معاك مزيان، كيكومونيكي مزيان صراحة، كتحس براسك سايق طوموبيل sportive. علاش قلت لكم ما يصلحش لينا نجريو هنايا، عرفتوا علاش؟ غاية واحد البلاكه ديال 80. المهم هنايا كاين واحد ال piège، ما عرفتش واش الناس اللي كيتفرجوا عرفوه ولا لا، ولكن كاين piège ماشي مشكل. هذاك ال virage ان شاء الله غادي نحاولوا نجربوا فيه. الا تقت في الطوموبيل الدور بواحد 70 75 راه خصنا نصفق عليها، حيت راه الجانطه واكله الدق مزيان، واكله العصا مزيان، وما تصلحش باش تديها لشي واحد يصلحها، يعني خصك جانطه جديدة. تسمعوا الصوت فوق 75 كيلومتر كيولي كيتسمع مجهد بحال اللي هاز معايا هليكوبتر. المهم نحاول نسكت شي شوية، واخا خصني نهضر باش الصوت هذا ما يتسمعش. نحاول نسكت باش تسمعوا العزل ديال الهواء، حيت جاني العزل ديال الهواء زوين، ما كيتسمعش بزاف، كيتسمع غير شي شوية فوق 80 كيتسمع في هاد الجهة هادي وهنا. اما على العموم صراحة ما كاينش شي صداع بزاف. العزل الارضي شوية بحال اي طوموبيل، شوية ماشي مزيان بزاف، ما نقدرش نقول لكم راه العزل الارضي مزيان. المهم انا في نظري الناس اللي كيفكروا انهم ياخذوا هاد الطوموبيل هادي في 2026 واش تستاهل؟ انا كنقول شخصيا تستاهل. علاش؟ الثمن ديالها حاليا مقدور عليه، احسن من المنافسات، احسن بزاف من البيجو 208، احسن بزاف من البولو، احسن من السي 3. السي 3 باش احسن من هادي، سي 3 confortable بزاف بحال اي سيتروين. سيتروين معروفة كتركز على ان الطوموبيلات ديالها يكونوا confortables. والمهم انا شخصيا كنقول الا كنتي كتفكر تاخذ شي طوموبيل compacte في هاد ال segment هذا، الكليو هي الاختيار الانسب. كليو هي الاختيار الانسب، وحتى الثمن ديالها حاليا، خصوصا ال phase 1 ديال كليو 4، الثمن مزيان. تقدر تاخذ شي وحده ب 8، 8 ونص، وتكون في état مزيانه. تخسر عليها شي شويه، ولكن ما تخسر على l'esthétique. En général تلقى ال côté mécanique ديالها مزيان، الموتور زوين بزاف، تيعيش، يقدر يضرب 600 الف بلا ما تبدل حتى شي حاجة majeure. يعني راه ال base solide، خصك تهلا شي شويه، بحال هاد الطوموبيل اللي كنصورو هاد النهار، غير هي خاصها شي شوية ديال التهلا، ماشي مشكل. المهم ان شاء الله غادي نحاول انه يكون شي فيديو اخر على هاد الطوموبيل هادي. غادي نحاول، حيت مازال خاصها شوية تصلح، غادي نحاول ان شاء الله نعاود ندير عليها فيديو مور ما تصلح، بحال قبل وبعد. دابا راه ما فتناش 80 كاع، واصلا كنوصل ل 70 كنحس براسي غادي ب 150، 160، ماشي مشكل. ما هضرتش بزاف على ال côté mécanique ديال هاد الطوموبيل هادي، حيتاش بغيت نخليه حتى الفيديو الثاني، حيتاش واخا كون هضرت عليه ما غاديش تقدروا تشوفوا داك ال côté mécanique بعينيكم. اصلا حنا ما جرينا، ما جربناها في virage، ما والو. المهم غنخليكم هنايا، تهلاو في راسكم، peace. واحد الرموك جاي.